السلام عليكم. هذا الفيديو الزوج نتاع الامورتيسمون، فغادي نشوفوا فيه امورتيسمون ديغريسيف. كنا شفنا في الاول امورتيسمون لينيير ودابا l'amortissement dégressif. فالامورتيسمون dégressif accordé par l'administration fiscale permettant d'amortir plus vite les biens au début de vie par application d'un coefficient multiplicateur auto-linéaire. فشنو هي اداره الضرائب كتعطيك واحد الامتياز ديال انك كتامورتي واحد الماتيريال في البدايه ديال العوام ديالو بواحد لوطو اللي طالع بزاف، طالع على لامورتيسمون لينيير. غادي نشوفوا في لابليكاسيون غادي نعرفوا كيفاش. لانويتي اول حاجه غادي نشوفوا فيها هي لانويتي، هي بشحال كينقص كل عام داك الاخر داك الماتيريال ايفاليي بار لابليكاسيون دان طو دامورتيسمون ديغريسيف. كنحسبوها بلامورتيسمون ديغريسيف حتى لو طو كيكون ديغريسيف. لو طو ديغريسيف هو هذا لو طو دامورتيسمون لينيير فوا الكويفيسيون. كنحسبوا لو طو دامورتيسمون لينيير اللي هو 100 على لي نومبر داني ولا ديك لا بيريود اللي غادي يخدم فيها داك الماتيريال اللي كيكون عندنا كنضربوه في الكويفيسيون. الكويفيسيون شنو هو سي ديغي دو في كاين 3 نتاع لي كا. الا كان داك الماتيريال اللي عندنا غادي يبقى عندنا اونتر 3 ans و 4 ans، شحال كيكون الكوفيسيون 1.5. الا كان ما بين 5 و 6 سنين غادي يكون الكوفيسيون هو 2. الا كان اكثر من 6 سنين غادي يكون 3 هو الكوفيسيون. يعني تحسب لامورت داك الطو لينيير اللي هو 100 على النومبر داني، وغادي تشوف شحال كاين هنا اني، وغادي تشوف الكوفيسيون اللي يجي معاه. اوكي. On abandonne l'annuité dégressive lorsque le taux dégressif devient inférieur au taux linéaire. فاش كنكون نحسبوا لي زامورتيسمون بحال الطابلو نتاع لامورتيسمون كنبقاو خدامين في الاول بالديغريسيف، بصح انها كي كيولي الطو ديغريسيف قل من الطو لينيير كنوليو نخدموا بالطو دامورتيسمون لينيير. غادي نشوفوا لابليكاسيون غادي نعرفوا كيفاش. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. acquisition d'un matériel de transport le 6/1 2000 valeur d'entrée 25000. عندنا واحد الماتيريال شريناه ب 25000 اللي هو ماتيريال ترونسبور. ميزون سيرفيس لو 15/8/2000 ديغي دو في 4 ans. شريناه في شهر واحد بصح ما بدينا نخدموا به حتى شهر 8، يعني حتى شهر 8 عاد نبداو نحسبوا له لامورتيسمون. قلنا حتى يكون ميزون سيرفيس عاد كنبداو نابليكو عليه لامورتيسمون. وديغي دو في هي 4 ans. الوغ 4 ans فين كاينه هنايا؟ يعني الكوفيسيون هو 1.5 لحقاش ما بين 3 و 4 ans. غادي نحسبوا الطو ديال لامورتيسمون لينيير اللي هو 100 على 4 تعطينا 25%. هو نتاع الطو لينيير غادي نضربوه في الكوفيسيون. قلنا الكوفيسيون هي 1.5. ها هو 1.5 حيتاش عنده 4 ans. كوفيسيون شحال غادي يولي عندنا لو طو ديغريسيف هو 37.5. فغادي نشوفوا دابا الطابلو دامورتيسمون، البلان دامورتيسمون. غادي نشوفوا كيف نديروا في هذا الشيء. ها هو البلان نتاع الطابلو دامورتيسمون غادي نديروا على هذا الشكل. الاولى فيها لي زاني، فالور نيت او ديبي، طو، انويتي، كيميل دامورتيسمون وفالور على فان دو بيريود. وكادي نشوفوا كل حاجه شنو غادي نديروا فيها. هنا غادي نديروا لي زاني فوقاش شريناه في شهر في 2000 بصح ما بدا يخدم حتى لشهر 8. وحنا قلنا يعني في ذاك العام لامورتيسمون كتحسب ديال العام. يعني في 2000 شحال غادي نحسبوا؟ غادي نحسبوا غير شهر 8 شهر 9 شهر 10 شهر 11 شهر 12، يعني هي 5 موا. داكشي علاش رانا دايرين هنايا 5 موا. هي 2000 فيها غير 5 موا. يعني شنو غادي دير ديك الفالور دوريجين هنايا تضربها في لو طو اللي هادي الاخر تضربها في 5 على 12. شنو هي 5 على 12؟ 12 هي العام كامل 12 شهر، و5 غير داكشي شحال خدم داك الماتيريال شحال خدم في داك العام. يعني خدم 5 شهور، يعني 5 على 12. ها شحال عطاتنا لانويتي هي هادي. كيميا دامورتيسمون هي لانويتي الاولى حيت تغي نفسها. غادي نجيو هنايا نديرو الفالور على فان دو بيريود. شنو كتساوي هاد الفالور او ديبي نقص منها الكيميل دامورتيسمون. ها شحال غادي يبقى؟ هذا هو الذي يبقى. هذا غادي نهبطوه هنايا وغادي نخدموه هنايا باش نشوفوا واش غادي نخدموا بالطو ديغريسيف ولا طو دامورتيسمون. غادي نشوفوا شحال باقي داك الماتيريال. شحال باقي؟ 2001 1 2 3 و7. هنايا 7 موا. يعني شنو غادي دير؟ 100 على 3 بليس 7 سيغ 12. خرجت لك اكثر من 37.5. خدم خرج بداك اللي خرجت لك قلم هذا لوطو خدم غير بالديغريسيف. اوكي. في هذه الحاله الاولى راه خرجت لنا قلم هذا لوطو ديغريسيف، يعني غادي نخدموا غير بهذا. غادي نجيو على من ابليكيوها في لامورتيسمون كونستو كنا كنخدموا غير بالاخر بالفالور دوريجين ديما. دابا غادي نوليو نخدموا بهذه فالور نيت او ديبي. داكشي اللي خرجت لنا هنايا في التالي كانت عندنا كنهبطوها للديبي وكنخدموا بها. الوغ هذه غادي نضربوها في لوطو، غادي نضربوها في الاخر. هذه خدمت في 2001 العام كامل، يعني ضربها في واحد هي هذيك. ها هو خرجت لنا لانويتي. غادي نشوفوا هنا كيميل دامورتيسمون هي هاد لانويتي بليس هاد الكيميل غادي يعطينا هذا. وغادي نديرو هادي
موان هاد لانويتي غادي تعطينا هذا، ولا الفالور دوريجين موان الكيميل غادي تعطينا هذا غادي نهبطوه هنايا وغادي نشوفوا هنا في لوطو على من غادي دابا شحال باقي لنا 2002 و 2003 و 7 موا في هذه. يعني على ما غادي نديرو بحال هكا. صبر ما نقدرش نكتب باليمني بلا يسري 100 تستيلو ما بغاش يكتب مقسومه على باقي لنا 2000 و 2003 وواحد 7 موا في 2004. يعني 2 بلس شحال قلنا 7 سيغ 12. وداك الشيء اللي خرج لك هنايا لو طو اللي خرج لك غادي تقارنوا مع داك الطو ديغريسيف. في هذه الحاله كي درنا هذه العمليه 100 على هاد 2 بلس 7 سيغ 12 خرجت لنا اكثر من الطو ديغريسيف، خرجت لنا 38.71. وكيف قلنا حنا هنايا اون ابوندون لا نويتي ديغريسيف لوسكو لو طو ديغريسيف دوفيان انفيريور او طو لينيير. يعني هو ولا عندنا الطو ديغريسيف انفيريور او طو لينيير، يعني غادي نبقاو نخدموا غير بهذا لو طو صافي. كي كتولي عندك اكثر من الطو ديغريسيف كتولي تخدم بحال كتخدم لامورتيسمون لينيير هكا. هذا كتولي عندك عادي، هذه كتبقى غير نفسها، هاد لو طو كيبقى غير نفسو، وغير هادو اللي كتبقى تخدم فيهم. يعني ها هي هنايا الفالور نيت او دي بي كتضربها في لو طو كتعطيك هادي كدير هادي موان هادي باش كتعطيك الاخر باش كتعطيك هادي، ولا الفالور دوريجين موان الكيميل باش كتعطيك هادي ماشي هي اللي غادي تهبطها هنايا، حيت دابا ما بقيناش خدامين بالطو ديغريسيف ولينا خدامين بالطو لينيير. غادي هادي بحال فالور دوريجين هادي تبقى غير نفسها. اوكي غادي نديرو هنايا نضربوها في لو طو تخرج لنا هذه هو الكيميل هو هاد لانويتي ديال هاد العام بليس الكيميل تاع اللي قبلهم. الوغ غادي تساوي لنا هذه الفالور دوريجين موان الكيميل غادي تعطينا هذه، ولا هاد الفالور موان هذه غادي تعطينا هذه الفالور على فان دو بيريود. ماشي هي اللي غادي نهبطوها، غادي نبقاو نخدموا كيف قلنا غير بحال كتخدم لامورتيسمون لينيير. غادي نجيو للعام التالي. العام التالي في 2004 شحال بقات لنا غير 7 موا. علاش 12 موا عام قسمنا 5 سنين في 2000 واللي بقى 7 موا في الاخر 2004. اوكي غادي نديرو هادي نضربوها في لو طو اللي هو طو لينيير اللي حسبناه، غادي تضربها في هاد لو طو ياك. غادي تخرج لك الانويت تخرج لك غادي تضربها في 7 على 12. كيف قلنا 7 هي شحال خدمت من شهر، 7 موا على 12 هي العام كامل باش كتعطيك هاد لانويتي كتزيدها على هذه باش كتعطيك هاهي. وكندير فالور دوريجين موان 25,000 اللي هي هذه كيميل لامورتيسمون غتبقى لك زيرو. حنا الهدف ديالنا هو في التالي كون توتالمون امورتي. غادي نجيو دابا الكونطابيليزاسيون. ففي الديبي شنو كنديرو في 2000 هي فوقاش شرينا حنا فوقاش ميزون سيرفيس. العام الاول هو 2000. شحال غادي نديرو فيه غير 5 موا هنايا. لانويتي هي ديال 2000 ها هي. غادي دير في الديبي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور اللي هي 61 93 4. كتشوف في لاكلاسيس راه كاينه تما ماتيريال ترونسبور ماتيريال روتياج، تشوف يعني اللي كان تما غادي تخدم به. اوكي. وفي الاخر في الكريدي غادي دير نتاع لا كلاس 2 لا بارتي نتاع لي زامورتيسمون راه كاينه بوحدها في لا كلاس 2 وهي فيها هي ماتيريال دو ترونسبور 28 34. دير بالمونطو ديال لانويتي هنايا كيف هذه وهنايا كونستاتاسيون دامورتيسمون دو 2000. يعني هنا درنا غير 5 موا اللي هي لانويتي ديال 2000. 2002 2001 غادي دير نفس لي زيكريتير العوام كاملين الاخرين دير نفس لي زيكريتير. فاش كيتبدل غير في هاد لانويتي في لامورتيسمون كونستو تعقلو كتكون نفس لانويتي، يعني نفس لي زيكريتير ونفس لي مونطون. بصح في هاد الاخر في لانويتي ديغريسيف كتبدل. هي لانويتي هادي ماشي هي هادي ماشي هادي ماشي هي هادي ماشي هي هادي. الوغ كيتبدلوا لي زانويتي كيبقاو غير نفس لي زيكريتير. صافي هادشي اللي كاين في الديغريسيف ونتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.